في عام 2020 صورة التقطتها الأقمار الاصطناعية الأمريكية مصادفة لغواصة نووية صينية تدخل قاعدة يولين بجزيرة هاينان في بحر الصين الجنوبي، ما أدخل واشنطن في رعب كان حينها ما زال مجهول المعالم، رغم أن أمريكا كانت تعلم منذ عام 2008 ببدء الصين بناء قاعدة بحرية بشكل مغرق بالسرية لتخزين أعتى أسلحتها الحربية والبحرية. لكن آخر ما توقعته أن يولين قاعدة صينية للغواصات النووية تحت الأرض، ومنذ ذلك الحين باتت قاعدة يولين البحرية الهم الأكبر لواشنطن وهاجس وكالات الاستخبارات التي تحاول الوصول لأي معلومة أيا كانت ضآلتها حول هذه القاعدة التي شيدتها الصين تحت الأرض لقواتها البحرية، متضمنة بحسب بيانات أقمار الاستطلاع التي تم جمعها كهوفا قادرة على إخفاء ما يصل إلى 20 غواصة نووية ومرفأ غواصات نووية للصواريخ البالستية يكفي لاستيعاب حاملات الطائرات. بينما تشير تقديرات وزارة الدفاع الأمريكية إلى أن الصين تخفي بالفعل 10 غواصات نووية تحت الأرض، بينها 5 غواصات نووية من طراز 094 مع قدرة كل منهما على حمل 12 صاروخا باليستيا عابرا للقارات من طراز GL-2. كما تتضمن المعلومات المسربة حول قاعدة يولين وجود رصيفين بطول 950 مترا و3 أرصفة أصغر حجما كافيين لاستيعاب مجموعتين من حاملات الطائرات الهجومية أو سفن هجومية برمائية. عيون واشنطن. منذ عام 2020 لم تغفل عين الاستخبارات الأمريكية CIA عن قاعدة يولين في بحر الصين الجنوبي، حيث جندت الولايات المتحدة أقمارها الصناعية وطائرات الاستطلاع والرادارات المتطورة، إضافة لأجهزة استكشاف واستشعار عن بعد بتقنيات غاية بالتقدم. مركبة على متن بارجات تنفذ دوريات في محيط القاعدة الصينية، كل هذا من أجل الوصول لأي معلومة عما يجري بالقاعدة الغامضة التي بدأت الصين ببنائها فعلا قبل نحو 20 عاما في جزيرة هاينان. لكن واشنطن لم تكن متأكدة من وجود القاعدة قبل عام 2008، وإلى حد اليوم ما زالت أعمال التوسعة مستمرة، ما يشي بتضخم الأسطول الصيني في البحر الآسيوي المتنازع عليه، خاصة الأسلحة البحرية المتطورة وعلى رأسها الغواصات النووية والمدمرات والفرقاطات البحرية وحاملات الطائرات. كما يبدو أن هذه القاعدة البحرية الصينية السرية باتت أحد أهم مراكز الثالوث النووي الصيني في شقه البحري، ما يجعله محط أنظار أمريكا وأحد أكبر كوابيسها في البحار حال اندلاع هجمات نووية أو صراع عسكري محتمل مع الولايات المتحدة في المستقبل. أما مدخل القاعدة الوحيد هو كهف سري تحت الأرض في البحر وشبه مغمور بالماء، يقع في المرسى عند سفح الجبل ويبلغ عرضه حوالي 16 مترا، ومن هذا المدخل السري تدخل وتخرج الغواصات النووية، ويمكن الوصول من مدخل القاعدة الوحيد إلى جميع أقسامها، بما فيها حوض القاعدة المخصص لاستيعاب نحو 16 فرقاطة، إضافة للمدمرات والطاردات والسفن البحرية الأخرى وحاملتي طائرات. حصن سري. إن الناظر إلى قاعدة يولين السرية البحرية الصيني يعتقد وكأنه يرى حصنا بناه الرومان أو الإغريق قبل قرون، لأن من حدد مكان القاعدة تقصد أن تكون بلا أي منفذ طبيعي باستثناء مدخل وحيد سري مغمور بماء البحر. لكن كل هذه المزايا الجيولوجية والتحصينات الطبيعية لم تكن كافية للصين التي عمدت إلى بناء جدار بحري ضخم وهائل على طول حدود قاعدة يولين، مع فصل المباني فيها عن بعضها بجدران واقية من الانفجار، بإضافة لإيجاد مبان وأنفاق تحت الأرض مهمتها تخزين وحماية الغواصات النووية وتعزيز التحصينات الدفاعية للقاعدة،
ضد كل أنواع القصف بما فيها النووي. كما أن الصين زادت من تحصين القاعدة عبر نشر منظومة الدفاع الجوية الروسية المتطورة S-400 وعدد من منظومات الدفاع الصينية الأخرى، ما يجعل هذه القاعدة ليست فقط واحدة من أكثر القواعد العسكرية حيوية وسرية في العالم، بل أكثرها كلفة أيضا. الصين تتنفس تحت الماء. في كل عام تتواتر تقارير الاستخبارات الأمريكية والغربية عن استمرار الصين في توسعة قاعدة يولين البحرية، كونها تعزز من موقع الصين على طرق التجارة الإقليمية، وباتت بوابة استراتيجية لبحر الصين الجنوبي المتنازع عليه، وأيضا لجزيرة تايوان التي تتجهز الصين لتغزوها بأي وقت، مستفيدة من الموقع الاستراتيجي لقاعدة يولين بالقرب من مدينة سانيا السياحية، وتحديدا في أقصى الطرف الجنوبي من جزيرة هاينان، حيث تنتمي القاعدة التي بدأ بناؤها عام 2000 إلى مركز القيادة البحري الجنوبي التابع للجيش الصيني. وتمتد القاعدة اليوم على مساحة أكثر من 25 كيلومترا مربعا من البنية التحتية العسكرية الواقعة داخل ميناء جزيرة هاينان غرب المحيط الهادئ، حيث تطل على بحر الصين الجنوبي والممرات المائية المحيطة به، ما يجعلها منطقة حيوية واستراتيجية في شرق آسيا، ومنطقة صراع نفوذ عسكري وتجاري بين الولايات المتحدة والصين. كما أن هذه القاعدة تشكل ثقلا كبيرا في ظل نزاع الصين مع جيرانها مثل بروناي وماليزيا والفلبين وتايوان وفيتنام، بسبب ما تقول هذه الدول إنه تغول الصين على حقهم بالثروة السمكية والنفط والغاز، ورفضهم للتوسع الصيني في البحر الآسيوي واحتلالها بعض الجزر، بذريعة وجود سجلات تاريخية تثبت حقها في حوالي 90% من مساحة بحر الصين الجنوبي، ما يعني بأن الصين عبر التعتيم المطلق حول أنشطتها في قاعدة يولين واستمرار أعمال توسعة البناء والتحصين على مدى أكثر من عقدين، تسعى بكين لجعل يولين المقر الرئيسي ليس فقط لغواصاتها النووية وأسطول بحر الجنوب، بل لتكون الحاضن الحقيقي لسلاحها النووي البحري ضمن ثالوثها الذري المرعب.